مساء الخير، ازيكم عاملين ايه؟ الوضع في الاهلي اليومين دول يزعل. كان نفسي يا صاحبي اقول لك ان الوضع في الاهلي جميل، ولاعيبه الاهلي كلهم اخوات، واللي بيتقال ده كله اشاعات والكلام الحلو ده، بس في الظاهر ان الوضع مش حلو خالص. في حاجه، في قلق، في كلام كتير. الاهلي لما جه يعمل الفريق اللي هيلعب السنه دي ما كانش بيعمل فريق مليونيرات. كان المفروض انه بيعمل فريق بطولات، مش انه يعمل فريق يلعب بيه في كاس عالم انديه ويروح يلف بيه يفرج الناس عليه. يقول لهم شوفوا انا جايب اللعيب ده بديله 100 مليون واللعيب ده بديله 300 مليون وشوفوا احنا معانا فلوس كتير عامله ازاي. لا، هو كان بيعمل فريق بيصرف عليه كتير عشان الفريق ده يجيب له بطولات. ولكن قبل ما الموسم يبدا حتى، وقبل ما فتره الاعداد تبدا، ابتدى يطلع كلام كتير. انت مش عارف الكلام ده بيطلع ليه. انت حتى مستغرب، ده الفريق لسه ما دخلش المعسكر. الفريق لسه ما دخلش حتى فتره الاعداد، مش ما لعبش ماتشات. فانت مستغرب جدا في ايه؟ ايه اللي بيحصل ده؟ انت كنت بتسمع في البرامج فتقول البرامج بتطلع اشاعات على الفريق وهم خايفين فعايزين يهدوا استقرار الفريق، والكلام اللي احنا كنا بنقعد نقوله ده. بس الواضح ان الموضوع مش كده خالص. الواضح ان احنا فعلا عندنا مشكله. الاهلي طول عمره ما بيطلعش كلام كتير من جواه. اليومين دول بقى بيطلع من جواه كلام كتير. احنا عايزين نحط ايدنا على المشكله. احنا ايه مشكلتنا؟ ايه اللي عندنا غلط؟ هل احنا كوننا الفريق بطريقه غلط، ولا هل في مشكله اداريه؟ اول حاجه، في شخصيه من ساعة ما خرجت من الأهلي، وتحس إن الأهلي فيه قطعة ناقصة. كابتن سيد عبد الحفيظ، من أكبر الأخطاء اللي مجلس إدارة الأهلي يعملها هو قراره بخروج سيد عبد الحفيظ. أنت جربت كذا واحد في مكان سيد كابتن سيد عبد الحفيظ، مفيش ولا واحد قدر يعمل لك اللي كابتن سيد بيعمله. أنت محتاج في المكان ده واحد عنده شعبية وعنده شخصية. كابتن سيد عبد الحفيظ كان راجل ليه أرضية كبيرة عند الجمهور، وعنده كاريزما عند الجمهور الأهلاوي، والجمهور الأهلاوي كله بيحترمه وبيحبه وواقف وراه. فتعامل اللعيبة معاه كان مختلف عن أي شخصية تانية، لأن عارف إنه بيتعامل مع شخص مصدق بالنسبة للناس، فكانوا بيعملوا له حساب. زائد بقى طباعه الشخصية. فأنت جربت كذا واحد في المركز ده، ما قدرتش تجيب حد يملى الفراغ اللي سايبه الكابتن سيد، ورغم كده ما رضيتش تجيبه تاني. إيه السر؟ محدش يعرف. هل في مشاكل بين الإدارة وبين الكابتن سيد؟ كابتن سيد من طبيعته إنه راجل من الناس الأوفياء جدا للأهلي، مهما يطلع ما بيتكلمش، بس واضح إن في مشكلة. طيب بما إنك ما أنتش عايز تجيب كابتن سيد لسبب إحنا مش عارفينه، هل في مشكلة أو مفيش مشكلة أو إيه الدنيا؟ فأنت عايز واحد حتى بمقومات الكابتن سيد. يعني عايز واحد عنده شخصية وعنده شعبية ونجم كبير يملى عين اللعيبة. لحد الآن أنت ما بتجيبش الكلام ده، أنت بتجيب ناس بتسمع الكلام ده اللي إحنا شايفينه. ففي حالة اللي عايز حاجة بيعملها. يعني أنت تحس إن الأهلي، لعيبة الأهلي اللي عايز حاجة بيعملها، اللي عايز كلمة بيقولها، مفيش حد في دماغه في كذا موقف. مفيش ضابط ومفيش رابط ومفيش حاجة، ما يعني معايير محددة إدارة الكرة حطها للعيبة. اللعيبة كل واحد شغال من دماغه. فوجود واحد زي كابتن سيد، أو واحد بنفس مواصفاته على الأقل، حاجة مفروغ منها، بالذات مع اللاعب المصري. اتضح إن اللاعب المصري بيمشي بطريقة معينة كده، للأسف الشديد، لأن هو محترف في الفلوس بس، إنما في أي حاجة تانية هو مش محترف. هو راجل بروفيشنال ساعة ما يبقى بيتكلم في عقود أو بيتعاقد مع نادي أو بيجدد عقده. إنما في الحياة وفي الدنيا وفي الكورة وفي البتاع هو في الطراوة. ده أول حاجة، إحنا عندنا مشكلة إدارية في فريق الكورة، وحصل كذا موقف يدل على كده. نهاية بالموقف بتاع تريزيجيه ووسام أبو علي وزيزو لما اتخانقوا على مين اللي هيشوط ضربة الجزاء. وقبل كده بقى موقف اللعيبه مع الجمهور، ومواقف كتيره للعيبه مع الجمهور بره، قصص كتيره حصلت على مدار الشهور اللي فاتت دي من ساعه ما رحيل كابتن سيد لحد الان. وفي مشكله، مشكله واضحه، وانت مش قادر تجيب حد يملى الفراغ ده، ومش عايز تجيب حد يملى الفراغ ده. هل انت بقى مش عايز حد زي كابتن سيد حاليا؟ انت عايز حد ينفذ التعليمات؟ امضي يشول يمضي الاشول، الله اعلم. بس مصلحه الفريق ومصلحه الاهلي حاليا اللي انت محتاج واحد بالمواصفات دي. بالنسبه للعيبه بقى الموسم ده، والناس بتقول الموسم ده بس، لا مش الموسم ده بس، بقالنا فتره. اولا اخبار اللعيبه بقت على المشاع، كل الناس بتعرفها، وانا اعتقد ان اللي بيعمل كده اللعيبه.
يعني اللي بيسرب الأخبار دي اللعيبة. ده قناعات شخصية، لأن مش منطق إن اللعيب عايز يجدد عقده كل سنة. مفيش حاجة كده في الدنيا. فإحنا بنفاجأ إن لعيب ماضي كان جاي من سنة أو من 2، كان جاي من أندية نص جدول أو أندية بتنافسش على بطولات أو أندية محدش يعرفها خالص في أوروبا أو بره، فعايز يعدل عقده. طيب أنت مش مرتبط بعقد لمدة سنين؟ تمام، أنا أفهم إن أنت تشوف لعيب مثلا زي إمام عاشور، لعيب عامل فرق عن باقي زمايله، أنت خايف لعقده ينتهي أو يقرب عقده ينتهي فيجي له عروض ويمشي. فممكن أنت تروح تقول له تعالى أما نقعد عشان نزود لك فلوسك ونعدي العقد، نمد العقد، يبقى أنت ليك غرض من تعديل العقد. خايف على اللعيب بتاعك لأحسن حد يلعب في دماغه، والناس اللي بتلعب في الترس اللعيبة اليومين دول كتير قوي، فتجيب اللاعب بتاعك تقعد معاه أنت اللي تجيبه. إنما بقى اللي بيحصل بقى اليومين دول غير كده خالص. اللي بيحصل إن كل لعيب يشوف زميل ليه أو لعيب لسه جاي جديد جاي بفلوس معينة، فيقول لك أنا عايز أعدل عقدي. طب أنت لساك 3 سنين أو 4 سنين أو سنتين أو سنة أو شهر في عقدك، والنادي ما كلمكش في تجديد عقدك. مش بص النهارده بص على نفسك كنت لسه جاي، لا انا ببص على النهارده. اللعيب بيبص على النهارده، هو ايه، هو اللي شايف نفسه مهم في الفريق وشايف نفسه الناس بتتكلم عليه كويس واحنا احسن ناس نلمع الحديد المصدي. هي لعيبه، في لعيبه عاديه جدا اي حد تحط تجيبه تحطه مكانهم هيشتغل. فهو شايف نفسه ميسي، شايف نفسه انيستا، فعايز يجدد عقده، فيسرب خبرين، ده انا جاي لي عرض مش عارف منين، ده انا بيراميدز بيفاوضني، ده انا الزمالك بيفاوضني، ده انا برشلونة بيفاوضني. طبعا ده تسيب. كون ان اللاعب يجي له الجرأة ان هو اللي يطلب يعدل عقده، ده بالنسبة لي تسيب. انت ما بتلعبش في الشارع، انت مرتبط بعقد، انا عايز اجدد لك ازودك اجيبك، انا اللي اقول لك تزيد ولا لا، لان انا اللي بقيمك وانا اللي عارف انا محتاجك ولا لا. فانا اجيبك اقول لك اتفضل انا هزودك، لان انا مرتبط معاك بعقد، وانا اصلا وانا بمضيك على العقد كنت عاطلك القيمه المناسبه ومزود العقد ده اوتوماتيك كل سنه. كل لعيبه الكوره في مصر كده. لا، ده هو كل لعيب شاف زميله بياخد جنيه عايز ياخد نفس الجنيه، ايا كان بقى زميله ده جاي امتى، ايا كان ده زميله ده كان بياخد كام قبل كده، ايا كان زميله ده اسمه بيلعب في مركز ايه. لا، اهم حاجه احنا نبص لبعض وكأننا محدثين نعمة. اللعيب اللي يعمل كده التخلص منه افيد كتير من وجوده في الفريق. يعني انت اللعيب اللي هو من نفسه يجي يطلب انه يزود عقده وهو لسه عقده ساري، اذا اللعيب ده هيعمل لك مشكلة في الفرقة. اذا اللعيب ده لازم يتباع، لازم تتخلص منه. اللعيبة اللي مش هتمشي على الرولز اللي حاططها النادي، ومش تمشي على سيستم النادي وهتعمل مشاكل وهتسرب اخبار، لازم تمشي من الفرقة. واحنا شايفين اللعيب بقى بيلعب عشان الفلوس بس. حمدي فتحي رايح بيراميدز، رمضان صبحي بيلعب في بيراميدز، زيزو بيلعب في الاهلي، امام عاشور بيلعب في الاهلي، وسام ابو علي عايز يمشي، بيقول لك جاله 5 اضعاف اللي كان بياخده من الاهلي وعايز يمشي غصب عن النادي. لعيب محترف، اللي بيقول لك اللعيبه جايه من اوروبا، لعيب جاي من اوروبا محترف. فكل اللعيبه بقت بتشوف مصلحتها بس، بغض النظر هو بيلعب فين وراح يلعب فين، واهم حاجه عنده الجنيه. فانت اهم حاجه عندك كنادي مصلحه فريقك. بالذات بقى ان اللعيبه اللي بتتكلم دي غالبيتها ممكن تعوضها عادي، وغالبيتها لو جالها فرصه احسن تسيبك بمنتهى السهوله. فاذا موضوع اللعيبه اللي بتجدد عقودها كل اثنين وخميس ده بمزاجها لازم ينتهي. مفيش حاجه اسمها كده في اي حته في الدنيا، مهما كان اهميه اللاعب، مهما كان هو بيلعب فين، مهما كان هو جاله ايه، طول ما مرتبط بعقد مع النادي هو بيلتزم بعقده. لما يبقى عقده ينتهي عايز تروح يا عم روح الخليج، عبي فلوس في شوال وتعالى. انما طول ما انت عقدك مع النادي انت ملتزم بالقواعد وبالرولز اللي حطها النادي من اول ما تدخل بوابه النادي. هتضيع ده انت بتضيع هويه النادي اصلا. وموضوع وكلاء اللاعبين في مصر بقى موضوع، وفي العالم على فكره، مش في مصر بس. اللعيبه بقت مجرد آلات في ايد وكلاء اللعيبه بتوعهم. اذا الموضوع بتاع تسريب الاخبار من اللعيبه وبتاع وكلاء اللعيبه وبتاع اللعيبه اللي عايزه تزود رواتبها كل اثنين وخميس دول لازم ينتهي. انا عايز ازودك ازودك، مش عايز ما تتكلمنيش. انت متعاقد معايا، ما يبقى عقدك يخلص
اتفقنا اتفقنا، ما اتفقناش اعمل زي اخوك رامي ربيعه وتوكل على الله، روح العب في العين ولا العب في الشمال ولا العب في الجنوب. في حاجه كمان برضو من ضمن المشاكل اللي فيها الاهلي حاليا السوشيال ميديا. لعيبه الكره للاسف حاليا اتضح ان هم اطفال، يعني عقليات بعيده جدا. فالمفروض يتحظر عليهم تماما اي تعامل مع السوشيال ميديا، بالذات في اوقات بقى المعسكرات واوقات اللعب واوقات الماتشات. لان الواضح ان الثقافه مع اللاعب المصري بعافيه شويه يعني المنتاليتي على راي كابتن محمد صلاح في مصر ضايعه. اللاعب المصري بقى محترف في الماده بس، في القطمنص. غير كده هو مش محترف في اي حاجه. اللعيب كل لعيب يتقمص يعمل حاجه، ينزل صوره على الانستجرام، لا ده انا غضبان، لا ده انا بضحك، ده انا بتريق، لا ده انا حاطط ايدي على في بقي، لا ده انا حاطط ايدي في ودني، لا ده انا حاطط ايدي في عينيا. انا عمري في حياتي ما شفت محمد صلاح مثلا او كريستيانو، واحنا كلنا بنتابع اللعيبه العالميه دي على السوشيال ميديا، ما شفتش حد فيهم بيعمل حركات الهبله دي، ولا شفت حد بينزل بلالين، ولا شفت حد بيحط ايده في بقه ولا في عينيه، من اللعيبه اللي هي اللعيبه اللي بجد بقى، اللعيبه المحترفه اللي بحقه حقيقي. اللعيبه اللي يعمل اللي هو عايزه. تخيل كده محمد صلاح المفروض يعمل ايه لما انت تعمل كده، هو المفروض يعمل ايه؟ ورغم كده ما بيعملش الكلام ده، لان دي حركات عيال يعني، وبتجيب مشاكل وبتجيب كلام وبتجيب حوارات وتعمل مشاكل للفرقه. اتضح من الايام ومن التجربه ان اللعيبه دي ما ينفعش تستخدم موبايلات. هكروا موبايلاتها. انت مش تاخد فلوس كتير، ملايين، وبتطلب ملايين، في رولز للنادي التزم بيها، وهو يبقى في عقوبات شديده بحيث ان اللاعب اللي يعمل كده يتعور يزعل يعني. انما ده انا هخصم منك 10,000، ده انا هخصم منك 50,000. بالنسبه للاعيبه الكوره ده بقى هزار. لعيبه الكوره بقى بيروحوا يعملوا اعلانات لمطاعم واعلانات لمصانع بدل زي نجوم السينما، بالذات بتوع الاهلي. مش عارف ايه اللي حصل، عمري في حياتي ما شفت ابو تريكه ولا وائل جمعه ولا عماد متعب بيعمل الحركات دي. اللعيب فيهم كان قد خمسه، ورغم كده ما كانش بيعمل الحركات دي. فالباب اللي يجيلك منه الريح سده واستريح. فموضوع السوشيال ميديا برضو من احد المشاكل الكبيره اللي فيها الاهلي حاليا، لازم تنتهي. في حاجه كمان، التعامل مع الاعلام. تالت رابع خامس حاجه مش فاكر. التعامل مع الاعلام في الاهلي وبالذات في موضوع عقود اللعيبه ده، احنا في مرحله لازم تطلع تقول. طبعا انا عارف ان صعب جدا تطلع تقول اللعيب ده بتاخد كام واللعيب ده بياخد كام، ده مش منطقي. كل واحد ما بيحبش حد يعرف هو بياخد كام ولا هيبص له في فلوسه، ده حق مشروع لكل لاعب. بس انت ممكن تقول الفئات وتقول السبب ان زيزو مثلا وتريزيجيه ومحمد الشناوي بياخدوا الرقم ده ليه، بمنتهى الشفافيه، من غير ما تقول الرقم، بس قول دول بياخدوا اكتر الارقام في الاهلي بسبب كذا. محمد الشناوي ده كابتن الفريق، زيزو جاي فري، امام عاشور ده مثلا انا اللي طالب اجدد له عشان خاطر كذا. يبقى في شفافيه في الخطوط العريضه وفي الوقت ده. بس حد يطلع يتكلم ويقفل المواضيع دي كلها، وحد يكون عنده لبق وبيعرف يتكلم، مش يكون متملي انت تطلع تقول كذا، لا، ده يكون ردوده جاهزه وقادر يرد على اي حد. وده الصح عشان اقفل قصه عقود اللعيبه اللي ب 500 مليار وب 700 مليار والارقام الغريبه اللي احنا بنقعد نسمعها في عقود اللعيبه في الاهلي دي، اللي هي مش منطقيه. في حاجه كمان، السوشيال ميديا الرسميه بتاعت النادي. الاهلي في الفتره الاخيره ده عامل حاجه، في الاول احنا افتكرنا انها صح، اللي هو بقى بيقول كل حاجه على السوشيال ميديا. يعني انا مثلا بفوض امام عاشور هطلع اقول، امام عاشور جاي له عرض هطلع اقول، بجدد للاعيب الفلاني هطلع اقول، وسام ابو علي في مفاوضات بينه وبين لاعب نادي هطلع اقول. ده برضو اتضح انه مش صح. لان انت مثلا ان كنت انت بتحاول تقفل الباب صريح مع الناس ومع الاعلام عشان خاطر ما حدش يتكلم، ده اتضح اللي انت بتعمل دخان هم يولعوا النار اللي على مزاجهم بقى. بالذات اللي انت مهما تكون بتنزل بيانات على السوشيال ميديا الاهلي بتبقى برضه تحس ان هي ناقصه. فكمل انت بقى، لان انت عمرك ما تقول كل حاجه انت عايز تقول عشان تقفل الباب بالكلام، بس انت في الحقيقه بتفتح باب لمواضيع كتير. فالصراحه راحه اي نعم، بس في الوضع الحالي مش راحه. انت لا مطلوب منك تبقى صريح ولا تكذب ولا تتكلم. عايز تتكلم في موضوع معين تتكلم بالبق ويبقى حد متكلم يعرف يتكلم في مشكله تعرف ترد. وكمان ما تسيبش اي حد في الاعلام يقول له عايزه. حبايب الاهلي كتير ما شاء الله، فانت عشان تلم الليله دي لازم تقفل الكلام، تقفل على الفرقه، ما تطلعش اخبار، تعيد صياغه القواعد اللي انت ماشي فيها في النادي، ترجعها على قديمه. لان مش كل حاجه في العالم مناسبه عندنا. واللعيب المصري اتضح ان هو لعيب الجيل الحالي
من لعيبه الكوره في مصر. هو فنيا مش من احسن الاجيال بس مش اوحش جيل، بس على المستوى الشخصيات من اسوأ الاجيال اللي لعبت كوره في تاريخ مصر. لعيبه ما عادش لها اي كلمه بجنيه. يعني انا لو مسؤول في النادي ولا في نادي ولا شغال في نادي، انا عمري ما انا مصدق لاعب كوره. احنا بنشوف العجب اليومين دول. انا مش عارف اللعيبه بتتعمل كده ازاي اصلا. اللعيب ممكن تشوفه بيلعب في اي حته وبيعمل اي حاجه وابجني تجدني. لازم الاهلي يعيد صياغه اداره ملف كره القدم من اول وجديد قبل بدايه الموسم. والاهلي بيعمل فريق بطولات، ما عملش فريق يعمل بيه شو. هو عامل فريق ياخد بيه كل البطولات. واللي بيقول لك الاهلي جاب فريق الاحلام ولا بفريق الكوابيس، وما في الكلام ده مش موجود في الكوره. الاهلي مهما جاب فريق مش هيعمل فريق زي فريق ابو تريكه وبركات والناس دي. ومع ذلك عمرنا ما سمعنا عن الكلام ده. بس طبعا سلوك اللعيبه وثقافه اللعيبه اختلفت، والدولارات بقت كتير قوي لدرجه لا يتصورها عقل. فانت بتتعامل مع ناس يعني بيتحركوا بالفلوس، بيزعلوا بالفلوس، بينبسطوا بالفلوس. فلازم تتعامل مع الواقع ده. الاهلي لازم نبقى متفقين، والواضح ان هو في ازمه. مش عايزين نكذب على بعض، في حاجه غلط. كلام من بره ومشاكل جوه وتضخيم للامور واشاعات وحقائق، وفي حاجات كتير في الاهلي. في دوشه، كلام الكتير بيبوظ اي فرقه. الاهلي دايما بيبقى معاه اجمد فرقه. فانت عشان تحافظ بقى على الفرقه الجامده اللي انت عاملها دي، لازم يبقى في ضبط وربط ولوائح وحزم. ان شاء الله كل التوفيق للاهلي الفتره الجايه، وان شاء الله الاهلي يوصل للاستقرار المطلوب والوضع الهادئ اللي احنا كلنا نتمناه. ليكوا زي الفل.